لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة مع فيديو جديد هنتكلم فيه إن شاء الله عن سبب أو عطل ضعف التبريد في التلاجة النفروست، التلاجة توشيبا النفروست. هنتكلم عن العطل دوت بالتفصيل إن شاء الله، وهنعرف إزاي نصلح العطل إن شاء الله مع بعض وطريقة اكتشاف العطل. بس قبل ما نبدأ يا ريت تدعمنا بلايك واشتراك في القناة عشان يوصلك كل جديد، ويلا بينا إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، ورجعت لكم تاني إن شاء الله. ده زي ما حضراتكم شايفين كده احنا فكينا الظهر بتاع الكويل، ودي الأجزاء اللي قدامكم ديت اللي هو المبخر أو الكويل والمروحة والأجزاء اللي هي الخاصة بالنفروست بتاعت التلاجة بتاعتنا، اللي احنا دلوقتي هنكتشف العطل بتاعها وازاي نصلحه ان شاء الله مع بعض. ده كده اللي انا بشاور عليه دوت السيرموديسك. السيرموديسك دوت اللي هو المسؤول عن تبريد تسييح التلج اللي على المبخر او الكويل. يعني وظيفته ان هو بيدي اشارة للسخان ان المبخر او الكويل عليه كمية تلج كبيرة عايزة تعملها إذابة، فهو اللي بيدي إشارة للسخان إن هو يشتغل عشان يسيح التلج اللي على المبخر أو الكويل. طبعا احنا ده أنا بشاور على، يعني أنا دلوقتي بعرف حضراتكم الأجزاء اللي هي في دايرة النفروست، ومنها السيرموديسك ودوت، وفي اجزاء تانية برضه هنتعرف عليها عشان نوصل للعطل بتاعنا اللي هو ضعف التبريد في الكابينة، وضعف التبريد في الفريزر. ده السيرموديسك بتاعنا، تمام. وده السلك بتاعه، هو يبقى السيرموديسك بيبقى محطوط على او لازق في على مجمع التبريد اللي هو المنفوخ دوت اللي قدام حضراتكم دوت. ده مجمع التبريد، ده اللي هو اخر ماسورة بالنسبة للفريزر او الكويل. اخر ماسورة في المبخر او الكويل، ده اللي بيبقى عليه السيرموديسك. في جزء تاني تبع دايرة النفروست اللي هو الفيوز، ده برضو بنتأكد ان هو سليم، اللي هو انا دلوقتي بشاور عليه دلوقتي دوت الفيوز. ايوه هو ده الفيوز دوت المفروض يبقى سليم، ان هو لو فاصل السخان مش هيشتغل. لو فاصل السخان مش هيشتغل. ايه تاني معانا في الدايرة؟ في الحوض تحت في الجزء بتاع السخان، انا هوريه لكم دلوقتي. ده طبعا خلاص السيرموديسك احنا الحاجات دي احنا بنتعرف عليها عشان خاطر لما نفتح، عايزين مثلا نبص احنا بنفسنا على العطل ونفتح من غير الفني ما يكون موجود، او نصلح احنا العطل بنفسنا، يبقى عارفين الاجزاء اللي احنا بنشتغل فيها. ده السلك بتاع الفيوز اللي انا بشاور عليه، ده السلك بتاع الفيوز. وادي الفيوز اللي قدام حضراتكم دوت، ده الفيوز اللي هو ايوه دوت الفيوز. بيبقى برضو ليه مكان على جسم المبخر بيبقى راكب عليه، وده السلك بتاعه، ودي داخل في الضفيرة بتاعة دايرة النفروست، راكب على الضفيرة بتاع دايرة النفروست الفيوز.
طيب ده الفيوز، وخلاص عرفنا احنا ايه تمام المكان بتاعه، وعرفنا هو راكب فين، وعرفنا ده السلك دوت اللي انا بشاور عليه، ده بتاع السخان، ده اللي نازل على السخان. السخان موجود فين؟ السخان موجود في الحوض تحت المبخر على طول. السخان موجود في المبخر، موجود تحت المبخر في الحوض، موجود تحت المبخر في الحوض. بس طبعا ايه الكاميرا يعني ممكن ما تجيبوش، بس هو تحت فين؟ راكب تحت الحوض، تحت اسف تحت المبخر على طول. ده طبعا السيرموستات، ده السيرموستات، ودي المروحة بتاعتنا. احنا بنتأكد في فيديو هسيب لكم اللينك بتاعه في الوصف، ازاي تختبر السيرموديسك واجزاء الاجزاء اللي هي موجودة قدامنا دي. هسيب لكم اللينك بتاعه في الوصف. دي المروحة برضو، المروحة لو عطلانة مش هيديني تبريد في الفريزر ولا في الكابينة. طبعا المروحة مهمة جدا في عملية التبريد. طيب احنا كده عرفنا كده الأجزاء كلها إن شاء الله. هنخش على حاجة تانية، مع بعض دلوقتي، وهوري حضراتكم ازاي العلبة بتاعة التايمر، وازاي نتعرف على التايمر بتاعنا. احنا كده عرفنا كده لما قسنا الأجزاء اللي فوق لقيناها سليمة. دلوقتي هنبص في التايمر بتاعنا، العلبة دي بتاعة التايمر، وده التايمر بتاعنا. ده التايمر بتاعنا. احنا قسنا التايمر، وطبعا احنا قلنا قسناها هنعرف نقيسه ازاي، والطريقة بتاعته في الفيديو اللي قبل كده، سيب لكم اللينك بتاعه في الوصف، ازاي نقيس التايمر بتاع التلاجة النفروست. احنا قسنا التايمر دوت ولقينا ان هو مش شغال. التايمر بيبوظ في حالتين. التايمر ده بيعمل عطل في التلاجة في حالتين: لو اللي هو اصلا متقسم 2، التايمر متقسم 2. يعني ايه متقسم 2؟ يعني متقسم لجزئين، جزء ميكانيكي وجزء كهربي. الجزء الكهربي ممكن يكون سليم، وممكن الجزء الميكانيكي هو اللي العطلان، وبالعكس الجزء الكهربي عطلان والجزء الميكانيكي هو اللي سليم. فاحنا بنقيس واحدة واحدة كده مع بعض القياسات كلها، وبنشوف نتعرف عليه اذا كان عطلان ولا شغال او سليم. طبعا اللينك بتاعه زي ما قلت لحضراتكم قبل كده، ان هو هسيب اللينك بتاع القياسات بتاع التايمر ده في الوصف تحت عشان تتعرفوا عليه. طبعا عرفنا ان التايمر ده خلاص عطلان، جبنا تايمر جديد شغال مكانه وهنركبه. وهو طريقة تركيبه سهلة جدا، لان هو ليه مشقبية، هي المفتوحة اللي هي مفتوحة ديت على الشمال. ايوه دي كده مفتوحة كده، بيتعرفك طريقة ليها سهلة ان هي ازاي هتنزل في المكان بتاعها مظبوط، وملهاش ما ينفعش تعكس الاتجاه. لو انت عكست الاتجاه مش هتركب السوكت بتاع التايمر، مش هيركب على التايمر. لازم بيركب بالطريقة الصحيحة بتاعته، لانه هو اصلا مصنع على كده ركب الطريقة بتاعته مظبوط. وهنجمع مع بعض العلبة بتاعت التايمر، وبكده احنا عرفنا عطل من اعطال التلاجة توشيبا نفروست. وهو عطل شائع جدا في التلاجات، مش بس التوشيبا، لا التلاجات النفروست عموما. ان هو ممكن يبقى الكويل بتاع التايمر شغال، والجزء الميكانيكي هو اللي بيبقى هو اللي عطلان.
الجزء الميكانيكي هو اللي بيبقى عطلان. كده احنا جمعنا التايمر او العلبة زي ما حضراتكم شايفين كده، وكده احنا خلاص عرفنا ان العطل من التايمر، وكان العطل اللي هو الجزء الميكانيكي بتاع التايمر هو اللي مش مظبوط، او هو اللي عطلان. يعني في تروس، هو جواه تروس، والتروس ديت مع الشغل كتير، مع الشغل بتاع التلاجة فترة هو اللي بيعطل. وبكده نبقى وصلنا لنهاية الفيديو. لو عجبك الفيديو دوس لايك واشترك في القناة عشان يصلك كل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.